اهلا بيكم حبايب بنلرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. هنا بنجاوب السؤال اللي عرضناه المره اللي فاتت، اللي كان عيان جاله هيديك وفيفر ومعاه behavioral changes وبدا يحصل له hallucinations وشويه سيجرز. قلنا جات له، والبيشنت ده كان دراوزي والجنرال ويكنس اند كونفيوجن. وكان العيان ده من ضمن السيمتومز اللي حكيتها لكم وقلت لكم عليها، كان بيشم روائح غريبه ويشعر بطعم غريب في بقه مش موجود، اللي هي تبع مين؟ الهالوسينيشنز. فعيان عنده فيفر وهيدك ومعاها behavioral changes، دي تمشي حاجه انفكشن في ناحيه السينس. دي نمره واحد. لما بلاقي hallucinations بالذات olfactory hallucinations، دي بتقول لي ان احتمال كبير التمبورال لوب يبقى متاخد، هو اللي يدي olfactory hallucinations. في الحاله دي اللي يخلينا افكر في او يعني الاحتمال يجي في دماغي دايما الهربس سيمبلكس انكفالايتس. والانكفالايتس موضوع كبير، ولكن لازم نعرف قواعد عامه في مواجهته. لما نشك فيه بالذات الهربس سيمبلكس انكفالايتس ده، مفيش مجال اقعد استنى الانفستيجيشنز وتتاخر وتتعطل. يقول لك ابدا العلاج بيندنج الانفستيجيشنز. عشان كده انا الحاله اللي هي فيها في هيدك وفيفر وهيدك وبيهيفير تشينجز واولفاكتوري هالوسينيشنز، يبقى في حاجه في التمبرال لوب احتمال كبير. طالما اولفاكتوري هالوسينيشنز والبيهيفير تشينجز، دي تمشي مع احتمالات هيربس سيمبلكس انكفالايتس. وذا ايرلير ذا بيتر ان انا اديله العلاج الناجع له الرائع على وهو السايكلوفير. ده من احلى ما يمكن في علاج الهيربس سيمبلكس انكفالايتس، ويفضل لازم يتاخد early as possible. مش هقعد استنى بقى تحليلات تتعمل وكل حاجه. يعني اللي جاوبوا تحت اجابات كثيره، كثير منهم صح كمبدا كفكره عامه، بس انا مش هستنى. انا طالما انا شاكك لهذه الدرجه، ما يعني فيفر وهيدك ومعاه behavioral changes وهالوسينيشنز، ده خلاص، ودراوزي العيان وجنرال، كل دي تمشي مع هيربس سيمبلكس انكفالايتس. اللي خلاني افكر في الاحتمال الاولفاكتوري هالوسينيشنز. انا هنا في هذه الحاله يعني بذكر دائما ان في حالات السسبكتد انكفالايتس يفضل تشوف الاتجاه وتتحرك له. يعني مثلا هنا، وهنشرحها في النيورولوجي قادمه، المحاضرات قريبا ان شاء الله كلها. لو انا شاكك في ان دي كانت بكتيريال مننجايتس، اعراض اللي هي بتاعت بكتيريال، يبقى انا ادي انتي بايوتيك كفرج على طول، برضو مش هستنى. لو انا شاكك ان دي ريكيتسيال انفكشن، سبوتد فيفر او غيره، ابدا دوكسيسايكلين على طول. فهنا التكه او بتاعت السؤال كله اللي هي النكست ستيب، ان انا مش هستنى اعمل بقى هنعمل وكله. عشان كده القاعده يقول لك treat، يعني don't wait the results of the investigations to start treatment. انت تتوكل على الله في العلاج والانفستيجيشنز عقبال ما تيجي الريزلتس بتاعتها، تكون مدي العلاج الاسايكلوفير في حالات الهربس سيمبلكس انكفالايتس. العلاج ده ماركتلي ريديوس للمورتاليتي في العيانين. على فكره الدراج اللي هو اسايكلوفير must be given intravenous once the diagnosis، يقول لك is suspected مش confirmed. مش هستناه. يعني انا عامل السؤال ده كله عشان الكلمه دي once you suspect it تبدا العلاج. ده دراج لان فيها انقاذ بني ادم، صوت جوك، هتنتهي بشلل، بمأساة، بمصيبه سوداء. في يعني دمار CNS انتوا عارفين irreversible، فمش هزار. The drug inhibits virus DNA synthesis، شيء رائع بيدخل على الجون يعني زي ما بيقولوا. في اي ديلاي في الجيفنج الاسايكلوفير will adversely affect the outcome. فدي القاعدة الذهبية. أول ما شك when suspected توكل على الله وتوكلي على الله، سايكلوفير، أو على حسب لو شايفين بكتيريا اندو أنتي بايوتكس، لو شايفين ريكيتسيال زي ما هنشرح في محاضرات النيورولوجي هتدي دوكسيسايكلين إلى آخره. The drug need to be continued for 10 days. دي القاعدة العامة بتاعة الاسايكلوفير. مش هديه ويتحسن، طب لا كفاية بقى كده، لا مفيش كفاية، في 10 أيام متتالية. وعلى الأقل الاسايكلوفير تريتمنت يقول لك بالنص كده
should be initiated in all patients with suspected encephalitis pending results of diagnostic studies. يعني في ناس بيعتبروه كمان احتياطا حتى يدوه في اي حاله suspected encephalitis، لانه ايه ممكن يتعالج كويس جدا لو اديناه early. وطبعا الانفستيجيشن ممكن تبين حاجات في التمبرال لوب زي الMRI اهو، حاجه ادي العيان الهيديك وفيفر وتشينج في البيرسوناليتي والفاكتوري هالوسينيشنز، ولقينا ايه التمبرال لوب انفولفد بايه بابنورمال برايت سيجنال كده هو بتبان وبتؤكد الدايجنوز. ممكن الCSF الاقي فيه برضه البروتينز الانتيجينز الانتي بوديز الى اخره. كل دي حاجات بتشير للدايجنوز، ولكن اهم شيء ان once I suspected الحاله انها هيربس سيمبلكس انكفالايتس بوجود الهيدك فيفر والهيدك وبيهيفيرال تشينج والفاكتوري، انا بالنص قايلها لكم بيشم روائح غريبه دي علشان اوجهكم ان دي غالبا هيربس سيمبلكس انكفالايتس، ونبدا على طول العلاج بالايه الاسايكلو فير. ابقى افكركم بيها اهو. الحقيقه هذه الكونديشن مهمه، وارجو يعني تفكروا فيها دايما في اي حاله جايه لكم بسفير هيدك والعيان كونفيوزد في behavioral changes في hallucinations. دايما تحطوا الاحتمال ده وتاخدوا بالكم ان علاجات الانكفالايتس the earlier the better قبل ما يحصل permanent brain damage. وشكرا لكل الناس اللي جاوبوا، كان جميل جدا واجابات كلها صح. يعني لو في سيجر لازم اخد بالي من الاير ويز الى اخره. الحاجات كلها اللي قالوها كانت في كثير منها منطقي، ولكن التكه ان انا هبدا العلاج بيندنج الانفستيجيشن زي ما قلنا. وبرضو ما تنسوش بعد ما تخلصوا يعني تقفلوا هذا الفيديو رجاء روحوا على الجرس عشان لما اعمل فيديوهات توصل لكم. يعني هي الفكره السبسكرايبرز مش هيجي لهم الفيديوهات لحد ما يدوسوا الجرس ده اللي فوق في اليوتيوب، وبيديكوا 3 اوبشن تختار اللي هو اول نوتيفيكيشنز او كل الاشعارات يعني، ويتحول لكلر يبقى لونه اسود. هو في اللحظه دي هيجي لكم الفيديوهات الجديده والاجابات. وفي سؤال قريب نازل قريبا برضو من احلى ما يمكن. ان شاء الله نراكم قريبا، والى اللقاء مع فيديوهات ميدليرن ومعايا شخصيا باذن الله في يعني حاجات قادمه جميله جدا هتعجبكم باذن الله. شكرا جزيلا، باي باي.